السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم في مطبخ نسرين. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات جبت لكم واحد الوصفه اللي هي رائعه بزاف بزاف بزاف، ونتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. يلا هو معايا نشوفوا الوصفه ديالنا اليوم. الوصفه ديالنا هي الكيك بخيزو او الجزر، كتجي رائعه بزاف. بالنسبه للمقادير، عندي هنا كاس ديال السنيده اللي هو كاس ديال العنبه باش عابره، عندي كاس مع مرش ديال القرقاع واللوز مطحونين بحال هكا، واخا يبقى فيهم شويه ماشي مشكل. عندي كاس ديال الزيت، عندي كاس صغير ديال الليمون مع مرش، والليمون كيبقى بهذا ديالو كيبقى ثقيل بهاد سميتو اللي عنده الداخل كيبقى بحال هكا. عندي جوج كيسان بعبر العنبه ديال الجزر اللي هو هذا الجزر. انا كنطحنو ما كنحكوش في الحكاكه، ولكن الا بغيتو تحكوه في الحكاكه تحكوه في الحكاكه ماشي مشكل. عندي 3 البيضات، عندي قبصه ديال الملح، عندي معلقه صغيره عامره ديال قشور الليمون محكوك، عندي 3 ديال الخمارات هما هادو. هذا هو اللي عندي جوج كيسان ديال الدقيق مغربلين، غادي نديرو جوج كيسان، وعندي نص كاس هنا. الا خصني غادي نزيد، الا ما خصنيش غادي نكتفي بجوج كيسان ديال الدقيق. المهم الدقيق ديما كيبقى حسب الخليط. هذا هو اللي كاين. ندوزو باش نديرو المقادير ديال الكيك ديالنا. بسم الله. نديرو قبصه الملح، نديرو البيض، ونديرو سنيده، ونخلطو. نستمر في التحريك حتى الخليط ديالي كيولي كريمي، ونرجعو نشوفو المقادير الاخرى اللي غادي نزيدو معاه ان شاء الله. صافي الخليط ديالي ها هو ولا كريمي ولا غزال بحال هكا خصو يجي. دابا غادي نزيدو الزيت، خلطوه شويه شويه. هاد الكيكه البنات كيجي غزال تبارك الله، سورتو بالنسبه للناس اللي عندهم وليداتهم ما كياكلوش ليهم الجزر او خيزو. هذه هي المناسبه باش نديروه ليهم في لي كيك وياكلوه ما كيبانش نهائيا، ما كاين لا مذاق ديالو ولا يبان لك شي حاجه زعما اللي تقولي راه يشوفوه وما ياكلوهش. زعما هذا الكيك راه زوين، فيه اللوز، فيه القرقاع، فيه خيزو، زعما خير. كنتمنى ان شاء الله تجربوه لوليداتكم. نزيد الليمون، نص كاس صغير ديال الليمون او نص كاس ديال العنبه، نزيد قشور ديال الليمون محكوك، ونزيد كاس قريب يعمر ديال القرقاع واللوز، كيجي بنين هذا الكيك البنات، غير جربوه الوليدات دابا في المدرسه اولا الضيوف ديالنا الا جاو. زعما الصراحه كنكونوا دايرين واحد الكيك اللي هو مختلف وفي نفس الوقت فيه ما يدار.
هنا كما قلت 2 كيسان ديال خيزو او الجزر، العبار ديما عبار العنبه، عبار كاس ديال العنبه هو هذا الكاس باش عبرت. صافي. هنا درت الخمارات، انا درتهم هنا في 2 كيسان ديال الدقيق. عاد غادي نشوف واش نقدر نزيد دقيق او لا. بسم الله. انا كنخلط وعيني ميزانيه على حسب الدقيق كل واحد. ومني كنشريو الدقيق بصراحه كيختلف من باكيه لباكيه، كيكون الطحين مختلف او الدقيق. مع الليمون وخيزو كيتواتاو، وديك المذاق ديال الكركاع واللوز حتى هو كيجي زوين. هنا راني طفت 2 كيسان. الا جا خفيف الكيكه عاوتاني كيهبط لينا، داكشي علاش ديما نديرو قياسنا اللي كنديرو في الكيك كاملين. هنا غادي نزيد واحد شويه. هنا غادي نزيد من الكاس الثالث اللي هو ما عمرش غير نص كاس. نزيد واحد شويه تقريبا. هادشي اللي بقى عندي انا في نص كاس، فوالا شي معلقه تقريبا اللي بقات عندي في نص كاس، بحال 2 كيسان ونص صغير ديال عبار كاس العنبه. صافي الخليط ديالنا وجد. انا المول اللي غادي ندير فيه هو هذا هو المول اللي غادي ندير. نتوما ديروا في اي مول بغيتو. انا فرشت له هاد بابي كويسون ومن التحت درت شويه ديال الزبده باش يلصق لي البابي. فوالا هادشي اللي كاين. دابا غادي نفرغوا الكيك ديالنا في المول. والفران عندي راه شاعل. انا الفران كنديرو على حساب لي كيك اللي كنطيب. نتوما الا عندكم فران ديال الغاز غادي ديروا نتوما قياس اللي كديروا ديما. بسم الله. فوالا نتوما كتشوفوا كيجي تبارك الله عامر، ما كيجيش غير طحين. فوالا صافي. دابا الكيك ديالي غادي ندخلو الفران ومن بعد نرجعو نتلاقاو ونشوفوا كيفاش غادي يجي مني يطيب ان شاء الله. صافي من بعد الكيك ديالي ما خرجته من الفران وطاب وبرد، دابا غادي نحلو عليه باش نشوفوه كي جا ان شاء الله. انا كنغطيه بواحد البلاستيك هكايا باش كيبقى لينا رطيب الكيك ديالنا، ما كيبقاش قاصح.
بسم الله. فوالا دابا نحيدو ليها باقي. فوالا كتجي تبارك الله غزاله. هانتوما كتشوفوا كتجي رطيبه صافي. ونقلبها في صافي. دابا انا غادي نحاول نزيد ليها شي حاجه باش نديكوريها. انا بالنسبه ليا عندي شويه ديال الكريمه كانت بقات ليا، صايبت بها شي حاجه وبقات ليا هنا. والتزيين عندي هنا شويه ديال الشوكولات كحل وشويه ديال الشوكولات بيض، شويه ديال اللوز قطعته على هذا الشكل هذا، شويه ديال الكركاع وشويه ديال الفيرميسال. وانتم لكم الاختيار، بغيتو تخليوها بحال هكا تخليوها. المهم انا هادشي كانت صاب عندي في الدار، هذا علاش. دابا غادي نحاولوا نقطعوها. غير نطراسيو ومن بعد فوالا هي راه كتجي رطيبه. تقدروا ديروا هذا، تقدروا ديروا شي خيط على حسب. تقدروا تخليوها حتى هكاك ماشي مشكل. هي تبارك الله راه فيها الكركاع، فيها اللوز. ولا كنبقاو غير بشويه بشويه حتى كتقطع لينا على الشكل اللي بغينا. انا حيت عندي هذا المول شويه كبير، بصح الا كان المول صغير راه غادي تجي عامره شويه. صافي نهزو بشويه. يا تبارك الله كتجي غزاله من داخل، كتجي زوينه. نطفو شويه في البلاصه هذه. فوالا انا غادي نجيب الكريمه ديالي، غادي نحاول ندير شويه ديال الكريمه. وانتم كما قلت لكم لكم الاختيار، تقدروا تخليوها بحال هكاك، تقدروا ديروا فيها الكريمه، تقدروا ديروا فيها اي حاجه بغيتو. صافي انا غادي نستمر بحال هكا حتى كنسالي الكريمه ديالي، وعاد غادي نرجع باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها من الفوق ان شاء الله. صافي من بعد ما درت ليها الكريمه هانتوما كتشوفوا كيف ما قلت لكم، انا غير داكشي اللي عندي في الدار هو اللي درت. نتوما البنات ديروا اللي بغيتوا اللي عندكم، اولا تخليوها بحال هكذاك. هادشي اللي كاين وهادشي اللي عطا الله. بالنسبه للشوكولات ديالي هانتوما كتشوفوا الكركاع حتى هو درت غير شويه كوك. المهم كنخلطوا هادشي هذا كامل. فوالا
صافي. ودابا غادي ندير على لاطارت ديالي. هاد لاطارت راه كتجي الصراحه بنينه يا البنات، بنينه كتحمق. كنتمنى ان شاء الله تجربوها. صافي وكنمشي بحال هكا. فوالا الصراحه كتجي بنينه بنينه، حيت فيها اللوز والكركاع والشوكولات والكريمه. اما الوليدات ما نقول لكمش الصراحه كيبغيوها بزاف. انا بنتي بعدا كتحماق عليها، راه جالسه حدايا كتقلبي متى غير نقطع. فوالا اصلا هاد الكيكه انا درتها بمناسبه النجاح ديال بنتي، جابت لا نوت مزيانه، والصراحه كتستاهل باش نديرها ليها. وتنتوما الا عندكم وليداتكم تنتوما يا تبارك الله كيقراو مزيان، تيستاهلوا باش نديروا ليهم هكا نفرحوهم. فوالا صافي. انا دابا ساليت هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم ووليداتكم حتى هما تعجبهم، حيت كيف ما قلت لكم في الاول فيها خيزو اللي ما كيبغيوش لينا الدراري. والصراحه ملي كندخلوا خيزو بهالطريقه هذه كيبغيوها وكيحماقوا عليها، وحتى حنا كنحماقوا عليها، وحتى حنا كنبغيوها. كنتمنى ان شاء الله تجربوها. ما تنساونيش من لايكات، وان شاء الله يا ربي فيديو اخر ان شاء الله يكون جديد ويكون ان شاء الله احسن من هذا. علاش لا، هذا الشيء اللي عطاه الله. وشكرا بزاف، الى اللقاء مع فيديو جديد ان شاء الله.